السلام عليكم متابعي قناة الوصفات الزوجية، مرحبا بكم. سنقدم اليوم أفضل الوصفات الطبية والفعالة من أول يوم، والتي ستجعلك تحصل على نتيجة جيدة بإذن الله. من خلال متابعتك لهذا الفيديو سنعرض عليكم عدة وصفات مفيدة ومتنوعة ومناسبة للجميع. نرجو منكم مشاهدة الفيديو للآخر، وفضلا وليس أمرا اضغط لايك واشترك في القناة وفعل الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذا الموضوع. لننطلق. مكونات الوصفة: بصل، عسل النحل، زيت الزيتون. جميع الوصفات التي يتم ذكرها في قناة الوصفات الزوجية من مصادر موثوقة موجودة في الوصف، ونرجو مشاركة هذا الفيديو لكي يستفيد الجميع. يتم الآن تحضير الوصفة عن طريق خلط المكونات كاملة مع بعضها البعض للحصول على النتيجة المطلوبة. نرجو منكم أن تضغطوا لايك للفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد إن شاء الله. شكرا لكل من شاهد الفيديو لهذه اللحظة، ونتمنى أن يكون قد أعجبكم. لا تنسى أن تترك لنا تعليقا أسفل الفيديو وتخبرنا برأيك ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء. جميع الحقوق محفوظة لقناة الوصفات الزوجية. نرجو منكم أن تضغطوا لايك للفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد إن شاء الله.